الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، اصطفاه الله تعالى على العالمين. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ثم أما بعد، فتعالوا بنا إلى جبر خاطر النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو قومه سرا 3 سنوات، ثم جاءه الأمر من الله عز وجل أن يعلن بدعوته، فصعد الحبيب المصطفى على جبل الصفا ونادى بأعلى صوته يدعو الناس إلى عبادة الله وحده. قال له عمه أبو لهب: تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ وينزل القرآن الكريم: تبت يد أبي لهب وتب. النبي عليه الصلاة والسلام أوذي هو وأصحابه بعد هذا الإعلان، فكان يصلي في المسجد الحرام ويرمى على ظهره سلى الجزور، يعني الكرشة بتاعت الجمل النبي ساجد يرموها عليه صلى الله عليه وسلم، وكانوا يرمونه بالحجارة حتى أن قدمه الشريف كان يدمى صلى الله عليه وسلم. وخرج النبي عليه الصلاة والسلام من مكة إلى الطائف يدعوهم إلى الله عز وجل، فما كان من أهل الطائف إلا أنهم أغروا عليهم غلمانهم وسفهاءهم، فقذفوا النبي بالحجارة عليه الصلاة والسلام، وخرج مهموما إلى قرن الثعالب. وهنا جاءت هذه الرحلة جبرا لخاطره صلى الله عليه وسلم، وكأن الله تعالى يقول له: يا محمد، إن كان أهلك آذوك وطردوك فإن رب البرية يدعوك. كانت رحلة الإسراء والمعراج هذه المعجزة الخالدة إلى يوم القيامة، صعد فيها النبي عليه الصلاة والسلام مع جبريل الأمين إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى، ويتقدم الحبيب عليه الصلاة والسلام لهنا تفرض الصلاة 5 صلوات، لكن جبرا لخاطر النبي عليه الصلاة والسلام في الأجر 50. هي 5 لكنها 50 صلاة عند رب العالمين جبرا لهذه الأمة، لأن نبي الله موسى عليه السلام لما فرضت 5 قال: يا محمد، ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فقد عالجت الناس قبلك. فقال: إني استحييت من ربي. موسى يقول هذا لما؟ لأن الذي فرض على بني إسرائيل صلاتين 2 ما مش بهم، فكيف ب5 صلوات؟ فلذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. وكفاه أنه صلى بالأنبياء إماما في المسجد الأقصى، جمع الله عز وجل له الأنبياء في هذا المكان وصلى بهم قبل أن يصعد إلى السماوات العلى. وانظر إلى جبر خاطر النبي عليه الصلاة والسلام حين تلا قول إبراهيم عليه السلام: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، وقول عيسى عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك. ماذا صنع الحبيب المصطفى؟ بكى عليه الصلاة والسلام وقال: أمتي أمتي. أرسل الله عز وجل إليه جبريل عليه السلام فقال له: يا جبريل، قل لمحمد ما يبكيك. فقال له وهو أعلم إنه يبكي من أجل أمته، فرجع له وقال له: قل له يا محمد إنا سنرضيك في أمتك. الأنبياء يعلمون هذا. نعم، نبي الله موسى عليه السلام وهو في السماء السادسة لما قابله الحبيب المصطفى ماذا صنع؟ وجد أن موسى عليه السلام بعد أن جاوزه بكى،
النبي ساب سيدنا موسى وعدى في البخاري، بكى موسى عليه السلام، قيل ما يبكيك يا موسى؟ قال هذا الغلام، وأشار إلى النبي عليه الصلاة والسلام، يدخل الجنة من أمته أكثر مما يدخل من أمتي. أهل الجنة ثلثيها من أمة الحبيب، أهل الجنة تلتين منها من أمة النبي، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام أهل الجنة 120 صف، 80 منها من أمتي. تلتين أهل الجنة أمة النبي بس، والأمم السابقة كلها تاخد التلت. ولذلك نبي الله موسى كان هذا الحوار بينه وبين رب العزة لما صعد النبي عليه الصلاة والسلام في هذه الرحلة. ماذا قال موسى لربه؟ قال له فضلته علي وكرمته علي، ولو كان ذلك لهان علي، ولكن جعلت أمته خير الأمم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لجبريل: من هذا يا جبريل؟ قال هذا موسى. قال ومن يعاتب؟ قال يعاتب ربه. قال يعاتبه في من؟ قال يعاتبه فيك. قال ويتذمر على ربه، صوته عالي كده. قال إن ربه يعلم منه حدته. فالنبي عليه الصلاة والسلام راضاه الله تعالى في أمته، وكانت له رحلة الإسراء والمعراج. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن عبادة جبر الخواطر من أفضل العبادات التي يتقرب بها العبد إلى الله. شوف النبي عليه الصلاة والسلام مع سيدنا زاهر. سيدنا زاهر من البادية، من الأعراب، لا يعرف شيئا عن الحضارة، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يمر عليه فيكرمه، وكان دميما رضي الله تعالى عنه، كان شكله اسود ودميم رضي الله عنه. فبينما هو في السوق يبتاع، إذ جاء النبي عليه الصلاة والسلام من خلفه فأخذه بين يديه. وعند العرب عيب كبير قوي ان حد يجي من ورا يمسكك او يقتلك من الخلف، دي عادات العرب. فقال ارسلني ارسلني، من هذا؟ فنظر فوجد النبي عليه الصلاة والسلام اللي ماسكه النبي، فجعل يلصق ظهره بصدر النبي عليه الصلاة والسلام. لما شاف ان ده النبي بقى يلزق فيه، والنبي عليه الصلاة والسلام يجبر خاطره ويقول: من يشتري مني هذا العبد؟ من يشتري مني هذا العبد؟ فقال زاهر رضي الله تعالى عنه: والله يا رسول الله تجدني كاسدا، محدش هيبيعني ولا يشتريني، ده انا اسود ودميم يا رسول الله. انظر الى النبي عليه الصلاة والسلام وهو يجبر خاطره. قال له: لا، ولكنك عند الله غال. الكلمة للناس قد تكون أفضل من المال، المقابلة قد تكون أفضل من المال. في بعض الناس بيستهون بجبر الخواطر، ده حتى يا أخي الأقارب بالتليفون، حتى بلاش تروح يا سيدي بالتليفون، اجبر خاطرهم، اسأل عنهم، حسسهم ان انت معاهم. هذه العبادة من أفضل العبادات عند الله، كما قال سفيان الثوري عليه رحمة الله. شوف سيدنا بشر بن عقربة، هذا الطفل اليتيم الذي رآه النبي عليه الصلاة والسلام يبكي. قال: ما يبكيك يا بشر؟ قال: يا رسول الله مات أبي في الغزو، أنا يتيم يا رسول الله. انظر إلى جبر خاطره من النبي عليه الصلاة والسلام. ماذا قال له؟ قال له: يا بشر أما ترضى أن أكون أنا أبوك وعائشة أمك؟ جبر خاطر النبي عليه الصلاة والسلام. كم من يتيم في عائلتنا لم نسأل عنه، كم من يتيم من جيراننا لم نسأل عنه، كم من يتيم في مجتمعنا لم نسأل عنه. هذه العبادة حتى ولو بالسؤال، فإن الله تعالى سيجزيك عنها خيرا. أسأل الله تعالى
أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.